خوتي وحبابي، صباح الخير وجوه الخير. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم الاربع، كاين المليح عاوتاني وكاين الجوده. المليح تبارك الله، عشاق المليح كاين ما يدار اليوم، اللهم بارك. كاين الصول، كاين الميرنا، كلشي كاين، اللهم بارك. اليوم واثمنه اليوم مناسبه. اليوم ان شاء الله بغينا نساليو بكري باش تمشيو تفرجوا في المنتخب حتى حنايا في الاولمبي ديالنا. ان شاء الله يكونوا اثمنه spécial. مرحبا بكم في سوق البيتات. كاين كروفيت، كاين الشرغو حداد، اللهم بارك. كاين الميرنا كولا، كاين الكلامان، اللهم بارك. المليح تبارك الله، اللهم بارك. كاين المعزه، المعزه تبارك الله، اللهم بارك. صحاب الطاجين، صحاب الفران، المعزه، اللهم بارك في الماكله. كاين هاد البواجو هذا، كاين اللي كيقول لي coqueluche، كاين اللي كيقول لي الكارك، وهو غليظ تبارك الله، اللهم بارك. كاين القريبات، الدبدوب، عشاق الدبدوب، كاين المليح، الدبدوب ديال الخيط تبارك الله، اللهم بارك. كاين الصول، الصول grande عاوتاني اليوم. شوف الصول كي داير، شوف. كاين فريخ تبارك الله، انا السنور، صحاب عشاق الطواجن ديال السنور، المليح تبارك الله. كاين الرايه، كاين الرايه مليح عاوتاني، اللهم بارك. الرايه كي دايره باقي ما. ومرحبا بكم في سوق البيتات الرباط عند الاخ بدر، الاخ صديق. تحياتي للجميع. اخويا صلاح، صلاح واحلى صلاح. بدر الله يحفظك. كاين ما يدار اليوم اخويا؟ ضروري اخي بدر، ضروري. سويق، اللهم بارك. اليوم صلاح راه داير بحساب اليوم المنتخب، بغى يسالي بكري. ان شاء الله. كاين الكرايت الروجي، كاين هاد البلايا ديال، اللهم بارك. شي هاد البلايا هادي والله الا احسن من الصول في الماكله هادي. vrai. كاين الروبيو، كاين الراسكاس، عشاق اللويزي، كاين الكروفيت رقيق، صحاب التعمار، صحاب الساطل، اللهم بارك. تحياتي للجميع في سوق البويتات الرباط. قطع الله يدير الخير.